بما اني رأيتكم يا كاني وماني، انا اليوم عزمكم. شو رايكم بالدجاج المشوي؟ إيه والله ثقيلة الشواية عند هالصبح. لا تعوا طيبة تعوا. طيبة. طيبة. لا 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 تعوا. لا طيبة. هذا الكباب شوف ما احلى، اسمه شم بس لا تذوق. في اطيب. اطلع انت وياه لعندي، اطلع. ايه هي هي. هات شوي من ايدك، هات. ري مخبي لك شيء اطيب. يا زلمة والله انا شوبت وعرقت. عرقت، شوف العرق. بس عم يدللنا هالمدير. ايه عم يدللنا صح، عرقنا بس ترقينا، معلش حنموت. كاني. ايه معلم. ماني، هي كازوزة على اسود. ايه والله يسلم سلم ايديك. ايديك. حجيب لكم الاكل. ايه اكيد بده يطعمينا مع شاورما دجاج. لا يا سيدي فروج. لا دجاج، شرط انه شاورما دجاج. لا يا سيدي فروج. شو ها؟ فلافل. فلافل. إيه. قتلتنا المطعم كله واخر شيء بتطعمينا فلافل. شوف شوف على هالمنظر، شوف. فلافل. هذا اللي طلع معك. فلافل أكلة شعبية عريقة وطيبة كتير مع كازوزة أسود. مزبوط. ما عجبكم؟ هات من إيدك. لا لا خلص، هات من إيدك. خلص خلص خلص. ايوه كلوا فلافل. أخذت حقي منهم مزبوط. صحة.